السلام عليكم يا سيدي، وان شاء الله ديما مش فاهمين. هيا اسمعوا الحكاية ذي. سي قوم. بريطاني يطلق 300 صاروخ احتفالا بمليون متابع على اليوتيوب. صاروخ. ركزوا معايا. صاروخ. نعم. feu d'artifice معناها. لحظة واحدة تعطيك le détail. أطلق البريطاني المعروف بحبه للتجارب العلمية، déjà صنعوه الصاروخ. كولين فورز، اسمه كولين فورز، 300 من الصواريخ، من صواريخ المفرقعات النارية، دفعة واحدة، ضربة واحدة من تشطوط 300 صاروخ مفرقع. يا سيدي ذا بعد ما وصل المليون متابع على الفيسبوك. ناكم مش فاهم، عندي تعليق واحد. فيسبوك ولا يوتيوب؟ على اليوتيوب، سامحني سي وائل ونشكروك على الإضافة. ناكم مش فاهم، نحب نقول لهم كلمة واحدة. ناكم partager مثلا تصوير على الفيسبوك، أول حاجة نعمل لروحي j'aime ونقول برسمكم عملوا لي j'aime على التصوير. اش قالكم في الموضوع انت؟ السيد ذا لمت مليون abonnés في مبروك عليه، حلو. احنا زاد ان شاء الله على اليوتيوب نتاعنا نعملوا مليون abonnés ان شاء الله. شيخ بالفوجيك مليون abonnés. قداش عمل من صاروخ هو؟ 300 صاروخ. انا نحطكم كل واحد في صاروخ. قداش انتم تجيو في الاذاعة؟ والله على حساب هذا يظهر لي جيراني الكل عاملين مليون abonnés في الصيف، في العروسات تلقى كلها مليون abonnés، والفوجيك الفوجيك الفوجيك. ظهر لي في تونس tellement تسمع فوجيك تحس ان الناس كل معناها عملت مليون abonnés. ونحن بمناسبة عندنا 20,000 followers في ال page نتاعنا، لازمنا نعملوا 20,000 feu d'artifice، صيبهم الليلة. نعمل روح ما سمعتوش. نعمل روح مش معنا، لا لا ماهوش معنا. وفي المسابقة نتاعنا، احنا المسابقة نتاعنا هي اللي تخول لكم باش تربحوا. voilà، باش تربحوا معنا كل نهار bon d'achat ب 100 دينار، تكلمونا يا اما على 233 500 والا exceptionnellement نهارين هذوما تنجموا تبارتاجيو. نهارين مع الشيلي وبرا. مع الشيلي، اي. النهارين هذوما تنجموا تدخلوا على ال page officielle فيسبوك تبارتاجيو التصويره نتاع اسمه مزيان والا التصويره نتاع المسابقة. voilà، وتربحوا ال bon d'achat 100 دينار. نرجعوا لل feu d'artifice مع سنة، ايش تحب تقول؟ كان ما تحبش ما تقولش، ما تقولش، انت حر. انت شنو تقول؟ يعني والله نقول هذا اللي عندها ما تقول. وهما شو يقولوا؟ هما يقولوا ما عندها ما تقول. بعد ما نقول ذات مفرقعات. اسمع، سنة سنة سنة، انا نحب نسمع ضحكتها ديما، معناها ساعات نقرب لها الميكرو ترى بربي على الطيب، نفس احنا بعمق وهي تضحك، بربي عايشكم. يلا باش نمشيو مع الموسيقى، خليكم معنا انا راجعين.